Déplacement شي قنت كيكون. 110، صح لي واحد الاخ، 110 110 110. 120 normalement، 120 ماشي مشكل، واخا. دابا normalement الدراري فاش كتكون نتايا ويلو ما بغيتش تطلع، مرحبا بك. بحال بغيتي دابا تطلع، مرحبا بك. بحال دابا مثلا الدراري، انا خدام في فاس، انا مثلا خدام في فاس، كازا خاصها الخصاص في شي حاجه، كيديونا renfort، اما كيديوك في الكيران ولا ما داوكش في الكار كيعطيوك ورقة ديال ال transport كتمشي فيها فابور على حساب الدوله. يعني انت فابور غادي aller-retour على حساب الدوله، سواء داوك سواء عطاوك ورقة ديال ال train ولا شي حاجه. هذه الثانيه، فاش كتمشي كيعطيوك فين تنعس، كيوفروا لك فين تنعس وكيعطيوك تاكل وتشرب، كيوكلوك وكيعطيوك 110 درهم ولا 120 درهم من الفوق زايده. شنو بغيتي تسرق؟ لا شوف. على حسب ال grade، راه كاين الضابط كياخذ 150، كاين les grades اللي طالعه، ولكن ال gardien كياخذ 110 ولا 120 درهم في النهار زايدة على كل نهار في ال déplacement، واكل شارب ناعس. اصاحبي. يوكلوهم، كيعطيو الشطيره، كتجي الشطيره الحقيره. لا، الشطيره ديال الرحال، شوف خليني من رمضان ولا هذيك راه في رمضان، واش ديال الرحال؟ ماشي في رمضان، انا خدمت اخويا، كانوا كيعطيونا الشطيره كل نهار. لا لا لا. اقسم بالله اخويا كيعطيونا الشطيره، لا لا، كيعطيونا الشطيره، كيعطيونا الشطيره. اقسم بالله بلا رمضان لا كاينين الشطيره. ما ندوزوش مغالطات، الله يرحم الوالدين، كيعطيوها في رمضان. الدراري كيجيبوا لك في رمضان، وفي رمضان ما كتعطيش الاداره، كيعطيها. كضرك على راسي، كضرك على راسي، كضرك على راسي. انا شوف الدراري، كضرك على راسي، كنا كنمشيو déplacement كيجيبوا لنا الساندويتش فيه الدجاج ولا فيه الكفتة وقريعه المناضه وشي بوينينه معاه ولا شي كذا، كيجيبوها لك هذه فوق ال 120 درهم. ماشي طلع يوما. تفضل خويا، انا تسمع خي هشام، تفضل، انا معاك. ما نطلع حيت معنا واحد البوليسي هنايا، البوليسي تا هو بغيت نطلعو ساعة ساعة وما بغيتش. مشكل، مرحبا به، مرحبا. بغيت نصيفط لخويا يوما، راه حيت ما يمكنش نطلع وانت طالع معايا جولة على ما اظن، ياك خويا يوما؟ واش نصيفط؟ تطلعوا في ال guest، يمكن لك تطلعوا في ال guest. فين يمكن كيف ندير؟ اما واحد ثلاثة النقطات كاينين على اليمين من التحت، راه يبان لك. معلم معلم، هي فين نمشي؟ ويبان guest. لك الفوق عاوتاني على اليسار. OK. الفوق على لا. اليسار. بان لي، هما بانوا لي، معلم معلم، الله يعطيك الصحه. صافي، مرحبا خويا يوما، تحياتي، مرحبا خويا العزيز، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، يسعد الصباح، كي صبحتوا لاباس؟ تحياتي خويا يوما، تحياتي، الله يحفظك. غير بالنسبة لكنا كنهضروا على هاي هشام، مزيان، الله يحفظك. تحياتي اخويا، الله يحفظك. خويا يوما، غير بالنسبة خويا تنهضروا على ال déplacement، الشطيره كانوا كيشدوها غير في رمضان، حيت كنا كنشدوها لا، لا، حتى حنا. بالنسبة اخي عبد الله، الا بغيتوا ندخل معكم في الموضوع مباشره، بالنسبة للشطيره ماشي غير في رمضان اخي عبد الله، باش نهضروا نكونوا معقول، شوف. بلا رمضان، الشطيره بلا رمضان. الشطيره اخي عبد الله كتعطى في اي ديما. déplacement هذا، ولكن اي نوع د الشطيره على ما كنهضروا، وباش نكونوا واضحين، راه قال لك هشام ماشي الشطيره شي حاجة، الحقيرة. ساندويتش. الشطيره الحقيره، واخا اخي الشطيرة هشام. الحقيرة، راه اخي قلتها، هشام، شوف. الشطيرة شوف. الحقيرة. اخي هشام، نهضروا ياك انت كي المهم نهضروا موضوعيا نيشان، ياك قال لك قاس احسن من كذاب، ياك؟ واش اخي هشام، انا دوزت 4 شهور ديال ال déplacement في مراكش في العزوزيه، اللي كيعرف مراكش، الا كانوا هنا ولاد مراكش، في المدرسة الفندقية في العزوزيه، في الاحداث ديال سيدي يوسف بن علي في 2012 بالضبط، الا كتعقلوا من ضربوا ذاك البوليس. الربيع العربي، يا ماز الربيع العربي. المهم كانت اي هما ماشي ما كانش 20 عندها علاقة فبراير، مع الربيع. حلقة 20 لا لا. فبراير. لا لا، حلقة 20 اخي فبراير. هشام، لا، السبب هو؟ ديال واسمح لي وانا معاك، واخا شنو انا هو 2011، 2011 كان الربيع العربي وكانت حركة 20 فبراير. ولكن ما 2012 كنا ديال مراكش. حنا كنا sous pression في 2012. اخي هشام، كلامك هو الكبير، انا نعطيك معطيات وانت ديك الساعة جاوب. الاحداث ديال سيدي يوسف ديال مراكش اللي توفى فيها بوليسي وناضت فيها تما ودوزنا فيها 4 شهور، كانت باسباب فواتير ديال الماء والضوء. هذه هي اللي كانت الشرارة ديالها، كان جاهم الضوء غالي في مراكش ديك الوقت، وناضوا في سيدي يوسف وهذه. المهم ومات بوليسي واحداث طويله، ما عليناش. دابا حنا نرجعوا للموضوع الشطيره. هاد الشطيره اخي هشام اللي كنقولوا، تصور معايا الفطور في الصباح كان كيعطيوك مادلينا ديال 2 دراهم وداناب، هذا هو الفطور، هذا هو الفطور. الغداء كيعطيوك واحد الساندويتش فيه واحد شوية د la dinde حرفي ولا كوميره. كفته، ولا كفته على كوميره. وداك حسب. داك الكفتة مشكل بودره ماشي كتجمع، ما عمري شفت انا كفته بودره، ما عمري شفت كفته ما مجموعاش كاع. شوف. كنفرتة. نكونوا مفرت ثاني مفرت. كنت كنعقل البوليس كانوا كيهزوا داك الساندويتش ويمشيو عند واحد مول الساندويتش ويزيدوا له واحد 5 ولا 7 دراهم باش يسخنوا ويزيد فيه شوية د الفرماج ويزيد فيه شوية ديال يعني باش يدوز. باش نكونوا واضحين، شوف اخي هشام، الحقره والمحسوبيه بالنسبة لديك الشيء، لحقاش انا و120 درهم من الفوق، و120 درهم. درهم من الفوق. لا، ديك الساعة كانت غير 90 درهم اخي هشام، 120 درهم يلا زادوها له. 110 بالضبط، 110 درهم، 110 درهم يا ربيان. 110 ماشي مشكل، نقولوا 110. وعلاش نقولوا؟ علاش نزيدوا حنا؟ علاش هما ما ولكن يزيدوش؟ واخا نسولك سؤال، واخا ممكن نسولك سؤال؟ مرحبا. واخا. مرحبا مرحبا. دابا انت قلتي كتمشي déplacement، كيعطيوك شوية اللعيبات في الفطور، شوية اللعيبات في الغداء، شوية اللعيبات هكا في العشاء، ياك؟ آه. زائد 110 دراهم. داك ولا الساعة. بقيتي في مدينتك راه ما غيعطيوك حتى لعبه، لا انت ما كتفطر ما كتغدى ما كتعشى. فاش كتكون في مدينتك كيعطيوك شي حاجة في مدينتك. كتفطر في دارك وكتغدى في دارك، راك وكتفطر في دارك déplacement اخي هشام، راك déplacement، وكتفطر راك في عايش دارك على برا. وتغدى في دارك، كتفطر في دارك وتغدى في دارك وتعشى في دارك، فابور. لا، ماشي فابور. فابور. ولكن بنادم خلي وليدات اصاحبي وراك، شوف راك مجوج ومخلي وليدات في المدينه. راه اللي راك مديبلاسي. مجوج ومخلي وليدات. راه بنادم ياكل ما اصاحبي. كندويش عليك التخفيف، شوف. الماكلة راه غتاكل بلا بهم ولا بلا بهم. لا، راك مخلي وليدات عاوتاني في دابا المدينه. اخي هشام، دابا انت من كتدافع بهذه الطريقة اخي هشام، بهذه الطريقة كتدافع وهذه، وانت اصلا ما كانش عاجبك الحال، وفي الاول كنتي كتهاجم وكنتي كتقول. ونعطيك واحد قال لك الحاجة أنا كنت اخي هشام. كنهاجم، واخا لا. بلاتي، ما ما كنتش زعما حنا كنهاجم كنا هنايا. ما كنتش واخا واخا. كنهاجم. واخا، شوف اخي هشام، هضر غير بموضوعية. انت اول كيف سمو ملي كنتي في ال carrière ديالك وهذا وهذا الجهاز على كتدافع، والجهاز ديال الامن اللي واعر وعنده كل شيء وكيعطي كل شيء للناس ديالو، انا في نظري انت اولا كنت كبوليسي بارز ودزتي في السوشيال ميديا والناس دخلتي لهم قلبهم وكانوا كيعرفوك بزاف وهذه. علاش الادارة تجري عليك؟ علاش تقول لك اختار بين السوشيال ميديا؟ اسمح لي اسمح لي، علاش تقول لك اختار بين السوشيال ميديا مثلا والاداره، وانت ما كنتيش كدير شي حاجة اللي كتضر الادارة العامه، كنتي كتبين واخا بلاتي، علاش كنعرفوا بوليس كاينين في اوروبا وفي الميريكان وفي هذه فاتحين قناة وكيدير ال live بالزي ديالو مثلا وعادي، انت ذاك اللحية روني كولمان، اللي روني دابا كولمان في امريكا. واش ممكن نجاوبك؟ وخليني نجاوب، سولتيني خليني نجاوب. غير اللحية غير اللحيه، اخر خليني حاجة. نجاوب. وانا بعدا نكمل خويا، بعد هذا خليني ديالي نجاوب. ونكمل وديك الساعة جاوب، انا ما غاديش نهضر. ولكن هضرتي بزاف، باش ما تهربولناش النقاط، غير باش نمشيو نقطة نقطه، باش نمشيو نقطة نقطه. زيد اخي. واخا، اولا ما كنديروش مقارنة ما بين دول اوروبية ولا شي دولة ودوله، كل دولة والشروط والالتزامات ديالها. ما يمكنش تقول لي في ميريكان، من القانون ديال الميريكان كيطبق عليا انا في المغرب؟ وحنا كل كنقارنوا دولة غير فاش بغينا، كنقارنوا غير ما فاش بغينا. قطعتكمش، انا ما قطعتكمش. تفضل تفضل كريم، تفضل كريم. كل دولة وعندها السيادة ديالها، ماشي ميريكان سمحات ديالها يصوروا حتى المغرب خاصو يسمح ديالو يصوروا. كل دولة عندها قانون ديالها. اولا في الاول فاش كتجي تدخل للشرطة كاين التزامات بان ممنوع عليك دير فيديوهات، ودابا زادوا داروا لهم في القانون الجديد من بعد من موراي انا داروا ممنوع السوشيال ميديا كاملة بانك تيليتيزي لها حماية لذاك الموظف، يحميوك باش ماشي يتعرفوا، باش ما يتعرفوش عليك، ويقدر يجي شي واحد ينتقم منك ولا ينتقم لك من عائلتك وتحط الصور عائلتك وداك الشيء ويعرفك ويولي يأذيك. هي الادارة باش كدير. دابا هذا ماشي سبب هشام، زعما يتعرفوا عليك، زعما انت عندك اسرار الدولة زعما. ما تندافعش صاحبي. لا ما تقطعنيش، الله يرضي عليك، باش تكون حوار زوين ما ولكن من تقطعنيش. كتمرر مغالطه، دابا انت كتمرر مغالطه. علاش انت هضرتي؟ ما كنتش مررتي مغالطه، هضرتي. ما حقاش ما مررتش شي مغالطه، لحقاش ما مررتش شي أنا ما مررتش مغالطه، انت مغالطة. كتمرر مغالطة اخي خويا هشام. يوما يوما، خويا يوما، خويا يوما، الله يجازيك بخير. خذ هشام دقيقة وعطينا دقيقة باش يكون انا باش ما يوقعش. جوج دقائق، عطينا جوج اولا انا دقائق. ما دوزتش مغالطه. الادارة فاش كتجي تدخل عندها واحد القانون داخلي، قبل ما تدخل كتقول لك واحد الشروط والالتزامات كتفرضوا عليك النهار الاول، اما تقبلوا اما ما تقبلوش. انا في الاول ما كانش هذا الشرط هذا، من بعد جات انا الادارة.